بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، كما وعدناكم دائما في برنامج مسيرة فنان مع بيكا لايف تي في. حاليا نتواجد في اكادير مع فنان او رابور من اكرد تمنارت، سي سولدا اكس. ممكن تعرفنا براسك؟ السلام عليكم، بيكا لايف. المهم معكم الفنان عبد العزيز العبدي، 19 سنة، رابر من تمنارت المعروف بالسولدا اكس. شكرا يا صاحبي. شكرا لك سيد سولدا. كيفاش بديتي في هذا الميدان ديال الراب؟ المهم انا بديت في 2016، ولكن ما بديتش كان واحد راكات حتى الاخر ديال 2017 تقريبا. داكشي علاش بزاف ديال الناس مشاو غالطين بحساب لهم بديت في 2017. المهم انا بديت في 2016. كما كنشوفوا سي سولدا، او يعني كنشوفوا تعلقك سميتو بالراب، يعني ولفتيه او درتي فيه عديد من المشاهدات في اليوتيوب. يعني بغيناك تعاود لنا ملي درتي لاشين كيفاش حسيتي الاحساس ديالك؟ يعني عندك جمهور بكثافه، يعني بغيناك تهضرنا على يعني على هاد لاشين اللي درتي، يعني وتقدمتي فيها بواحد المستوى كبير. يعني تحدثك او احساسك على هذا. المهم اللي بدا الراب حسيت انني كنت باغي ندير شي حاجه. المهم كنت باغي ندير شي حاجه اللي تكون مختلفه على المهم الناس اللي دازوا في تمنارت. هكا خصيت بغيت ندير اللمسه ديالي في تمنارت باش الناس يعرفوك. وهذا داكشي علاش دير الراب، حيت حسيت راسي عندي فيه شي حاجه وغندير فيه شي حاجه في القدام ان شاء الله. داكشي علاش اختاريت الراب بالضبط. المهم هذا ما كانوا باقي ما وصلناش ديك الشهره ديال ان الناس يبداو يتصوروا معاك المهم دونك باقي ما وصلتيش لواحد المرتبه او واحد النيفو اللي بغيتيه في هذا الراب. يعني مع من بديتي في الراب وكيفاش بديتي في اكرد تمنارت؟ كيفاش كانت التقليعه ديالك، ولا كيفاش كانت البدايه ديالك بالضبط؟ بغينا نوصفوا، يعني الجمهور باغي يتعرف عليك اكثر واكثر. المهم بديت الراب عن صدفه فقط. المهم واحد السيد اللي هو كب العاصفه، ربما سيد سولدا. لا ماشي كب العاصفه. المهم حتى هو كان سبب في انني نبان على البنادم بلي انني كندير الراب. المهم واحد السيد كان هو مبارك كاتشور، المعروف بكاتشورو. المهم هو اللي شاف عندي واحد التراك كنت مسجلوها بالتليفون. المهم شافو عندي قال لي راه خصك تزيد وهذا صافي. المهم والعام اللي من بعدو جا داك التراك ديال سميتو اللي بنت فيها انا وكب العاصفه وامسي عبدو. المهم هذاك التراك هو اللي باش. شكرا لك سي سولدا. ربما كنتي انت وشي جروب اللي كان فيه كب العاصفه، كذلك عبد الله وبلا، كذلك عبد الله وحسين، ربما كنتو جروب كبير. علاش تفرقتوا وفين كان السبب؟ كنا بدينا بواحد الجروب سميتو وارين كرو اللي كان فيه انا وكب العاصفه وامسي عبدو سميتو عبد الله وحسين وعبد الله وبلا. المهم كنا بدينا، المهم قدرت الظروف وتفارقنا حيت ما وقعوش شي مشاكل وصافي. المهم مشاكل بالضبط سي سولدا. ربما كانت بانه سمعت شي حاله ديالك بانه توقعتي في شي مشكل كبير، بانه وصلتوا في كاع حتى ربما القياده او شيء بحال هذا الشيء. يعني بغيناك توصف لنا المسائل اللي سمعنا عليها او هذه الاشاعه، يعني بغيناك توصفها لنا يعني بكل وضوح. هذيك كانت حادثه اخرى، ولكن ماشي هي السبب ديال الفرق ديالنا، وباش مش الجروب ما يكملش ماشي هي المشكل. داك المشكل واحد اخر كان في ملي خرجنا داك التراك ديال العافيه الداح معروف. وي ربما العافيه يعني دارت مشكل كبير في البلاد. يعني نتوما درتوا عليه التراك، يعني شنو السبب ديالكم حتى توقعتوا في هذا المشكل؟ المهم كنا درنا عليه تراك حيت بان لينا صافي. المهم كل عام خص شي حاجه تبدل، ماشي كل عام تشعل العافيه وما وقع والو. المهم درنا داك التراك صافي ووقعوا شي مشاكل ومشينا للقياده وهذا. المهم ربما كنتو درتو شي تراك ودخلتوا فيه المسجد، وملي كنتو جروب يعني كنتو اقوياء او كنتو كتشكلوا واحد لي جروب اللي هو مزيان. يعني لحد الان باقي ما جاوبتنيش على الفرق ديالكم ملي كنتو هاد الجروب بيس. المهم الفرق ديالنا كان شي خصامات، المهم شي جوج تخاصموا
صافي بقاو مبقاوش باغيين يكملوا. المهم خرجوا وبقينا انا وكبه صافي بقينا كنديروا تراكات حتى هو من بعد المهم خرج من الدراسه ومشى خدم يعني صافي مبقاش. المهم هو خدام في جهه وانا خدام في جهه. شكرا لك سي صدلا. ربما واش كتفضل عليك كابا العاصفه حيت هو كنشوفو كيخرج شي تراكات حاليا يعني عنده لاشين ديالو بالاسم ديال كابا العاصفه. ربما غاديش نعطيو الاتجاه لكابا العاصفه ولكن غادي نهضروا معاك انت، غادي نتحدثوا معاك انت في المسيره ديالك يعني كيفاش كيبان لك كابا العاصفه. المهم كبا العاصفه بدا قبل مني في الدومين. المهم حتى هو عنده ما يقول عنده تراكات زوينين. المهم هذا ما كان يعني حددتي لكابا العاصفه في هذا يعني التراكات ديالو. سي سولدا كنسولك سؤال اخر، كيفاش يعني فين جلبتي هذا الراب او فين جبتي هذا الراب يعني اللي بديتي فيه وهذه الكلمات يعني بغينا نزيدو نتعرفوا عليك. وحيت بديت اختاريت الراب حيت هو اللي المهم كنت كنسمع ليه بزاف داكشي علاش خاريتو. المهم جا عن صدفه داك كما قلت لك جا عن صدفه تاع بقيت المهم كنهز شويه من هنا شويه من هنا كنجمع داكشي صافي ربما من رابور عزيز عليك سي سولدا حاليا وكتستنتج منه؟ حاليا كاينين بزاف ولكن غنقول لك شايفين هما اللي المهم اللي بديت كنسمع ليهم في الاول صافي. المهم دابا كاينين بزاف. سي سولدا شكون كيمونطي ليك المونتاج ديال الراب ويعني وشكون كيكتب لك بالضبط؟ يعني واش انت كتكتب راسك او يعني كاين شي واحد كيكتب لك وكاين شي واحد كيمونطي لك بحال هادشي هذا؟ لا بالنسبه للكلمات وداك الشيء المهم انا اللي كنكتب كلشي، كنكتب وكنلحن وكنميكسي وكنريكوردي. المهم داك الشيء كامل كنديرو راسي حتى الفيديو كنمونطيه. المهم داكشي كامل كنديرو راسي ما كاين شي اللي كيعاود ولا شي حاجه. سي سولدا عزيز عليك تشارك في المهرجانات او شي حاجه بحال هكا؟ ايه كاين. المهم عزيز عليا ماشي ما عزيزش عليا. ربما شحال من لاصين دابا طلعتي ليه لحد الان؟ كان وحده وصافي وحده في عندك شي دعم من شي جمعيات في اكر تمنرت ام لا؟ لا لحد الساعه ما كاين لا دعم لا والو داكشي لراسي وصافي. ربما عمرك درتي شي تراك في موسم تمنرتي او شي حاجه بحال هكا؟ لا عمري ما درتو. يعني انت كتمنى او لا؟ كنتمنى ان شاء الله في القدام يكونوا شي المهم يعيطوا ليك ولا شي حاجه ولا انني تمشي نقشر عليهم نفسي باش نبان ولا شي نزيد نتشهر ان شاء الله. كنشكرك سي سولدا. ربما واش عندك شي جديد حاليا ام لا؟ كاين جديد جوا فيت مع الرابور اللي كلشي كيعرفوه في تمنرت وقيله سميتو ليلميد ان شاء الله يخرج قريب ان شاء الله. شكون هو هذا ليلميد وفين ساكن وفين كاين؟ في تمنرت او بلاصه غير؟ كاين في تمنرت بالضبط في القصبه دوار القصبه. المهم حتى هو بدا قبل مني المهم هو قديم بزاف في الدومين. المهم يعني كيبان لك يعني كما كيقولوا اللي سبقك بليله فاتك بحيله، يعني كيبان لك يعني رابور احسن منك ربما؟ كيبان لي احسن مني حيت هو اصلا ما كيغنيش بالدارجه كيغني بالونجلي. يعني عنده بزاف ديال سميتو عليا انا بزاف ديال فايتني بزاف ديال الحوايج. ربما شي تراكات كنشوفوهم عندك سي سولدا ربما من يعني التراك ديال العافيه ما بقيتيش درتي شي تراك على تمنرت او على المشاكل اللي كتعاني منهم تمنرت. ربما انت كتفكر دير شي تراكات بحال هكا ام لا؟ كنفكر وكاتب شي حاجه. المهم ان شاء الله ضروري تخرج شي حاجه ان شاء الله. يعني ضروري تخرج شي حاجه على اي مجال او اي حاجه غادي تخرج عليها سي سولدا؟ اي حاجه بانت لي ماشي هي هذه كنخرج لها واخا تكون مهم. ولكن الجمهور ديالك سي سولدا حاليا ما كيشوفش بانه انت كتخرج على يعني على تمنرت او على غير ذلك. ربما انا كشخص بيغا لايف او كصحفي اللي اكر تمنرت كان يعني ملي كنبارطاجي لك اي فيديو ديالك يعني كنشوف فيه شحال من الانسان كيقول لي يعني هذا عنده مستوى زوين وعنده مجال في هذا الراب او يعني عنده مسيره موفقه، علاش ما كيخرجش على تمنرت حاليا؟ تمنرت حيت ماشي غاجي يخرج عليها، خصك بعدا سميتو خصك موضوع وخصك كلمات يكونوا موزونين باش داكشي يعجب كلشي. المهم حيت اللهجه ديالها هي الدارجه يعني ماشي الدارجه هي الشلحه، يعني خصك تخرج تراك بالشلحه اللي يكون يفهموا كلشي وتكون بزاف الناس يسمعوك وهذا توصل ليهم الفكره كما هي
المهم ان شاء الله. ربما واحد الرابور اللي خرج على شي تراكات على تمانيرت سميتو عصام حتى هو، يعني كتعرف عليه شي حاجه، يعني خرج شي تراكات ربما تكون سمعتي اليوم، شنو كيبان لك فيه؟ عصام حتى هو رابور امازيغي كيغني بالشلعه. المهم سمع شي تراكات ديالو، داك التراك ديال اللي غنى على تمانيرت كان عندي قبل ما يخرجوا ربما بغينا نفهموا من هذا الشيء. عصام صاحبك؟ كان شاطي معاه مره. المهم عندي في واتساب عندي، المهم حيت كان تواصل معايا، كان بغا يدير شي فيديو على ديك الاغنيه ديال تمانيرت، قال لي لا عندك المهم شي والله نديرو انا وياك نشوفوا كيفاش نديرو الفيديو، كيفاش غيكون، كيفاش. المهم تواصل معايا وان شاء الله غيخرج. شكرا لك سي سولدا. دابا بغينا نعرفوا شحال من مشاهد او من مشاهده وصلتي لهم في لاشين ديالك؟ تقريبا ما كاينش بزاف، حيت كما كتعرف لاشين الا ما بقيتيش كتلوح بزاف يعني يا اما غيقلالو يا اما غتحبس فيه، ما كانش ما غتزيدش. المهم دابا كاين. دونك شحال من شخص حاليا عندك في لاشين بالضبط؟ كاين شي 500 وقيله. المهم كنتمناو باش تزيد طلع. دونك جمهور كثير سي سولدا، يعني انت كتمنى لمن المزيد ياك؟ ماشي كثير بزاف. المهم شي بركه وصافي. المهم نتمناو يزيد لقدام. لي فان مشروكه ولا غير ولاد اكر تمنات بالضبط؟ ما عرفتش. المهم داكشي حيت ما كيخرجش لك شحال من واحد والسميات ديالهم. المهم كيلوحوك على هذا. غنختار في التراكات ديالك كاملين، غنختار فيهم واحد التراك اللي خرجتي عليه ديال الموت، يعني شنو الاحساس ديالك في هذا التراك هذا، او علاش بغيتي تسمعني بالضبط؟ وداك التراك ديال الموت خرجتو حيت المهم حيت في الماضي كنت عانيت من داك الاحساس ملي مات الوالد ديالي الله يرحمه. الله يرحمه سي سولدا. امين. المهم داكشي علاش بقى داك الاحساس بقى لاصق فيا. المهم حتى الموت ديال سميتو رشيد اللي كلشي كيعرفو. المهم اللي مات صافي زيد تاثرت وصافي خرجت داك التراك على الموت. يعني داك التراك كان على الموت، يعني على الاحساس ديال الوالد ديالك، كنتمنوا ليه الرحمه في هذا النهار هذا. يعني كنشكرك سي سولدا. يعني يعني انت واش يعني كتفكر تدخل معاك النسوي في الراب ام لا؟ كما كنشوفوا عديد من الرابا كيرابيو مع جميع النسوي، ولكن كيفاش؟ واش ندير معاهم فيت ولا غير يبان في الفيديو؟ الفي عفوا سي سولدا. فيديو كليب المهم ان شاء الله لا جاب الوقت علاش لا. ايضا في رب او في يعني في ام سي برو اللي هو مسمي سيطره، يعني كيلتاج بعض الرقصات او الرقص ديال، يعني بغيناك توصف لنا الشخصيه هذه ديال ابراهيم كتيف الملقب بالسيطره. اش كيبان لك فيه؟ يعني انت كرابور ربما كنا كنتمناو يشارك معنا في هذا البرنامج، نديروا معاه حلقه ثانيه او عفوا ثالثه، ولكن ما كتبش. ولكن بغيناك تعطينا عليه وصف، ربما ان شاء الله في الايام القادمه ستكون مع حلقه، ولكن نتمنى ان تخبرنا عليه. يعني كيفاش كيبان لك يعني هذا الستيل ديال ابراهيم، سي ابراهيم كتيف؟ ابراهيم كتيف المهم دري زوين، كيدير هادشي ديال دانس، بريك دانس اللي هو الرقص السريع. المهم هادشي غيزيد بان لي غيعطي فيه شي حاجه لقدام ان شاء الله. خصو غير شويه ديال الدعم وصافي واللي يفهموا. وكان معاه شي واحد المهم تراك سجلته. المهم كاين معاه غيدير عليه شي حاجه ان شاء الله في المستقبل. ربما مع ام سي ابرو، يعني كان معك شي تراكات مع ام سي ابراهيم او ما كاين شي حاجه بحال هكا؟ لا ما عمرو غنى، حيت هو ما كيديرش ربما شارك معك في شي راب ام شي حاجه بحال هكا؟ لا عمرو ما شارك معايا حيت المهم غيبان في واحد اللقطه في لعفيت داك التراك ديال لعفيت داع. المهم بان فيه واحد اللقطه في الاول صافي وحيد. كما قلنا سي سولدا، وما عندكش شي دعم عند الجمعيات اللي عندنا في اكر تمانيرت، الاصدقاء الواحد جمعيه اكر تمانيرت للتنميه والتعاون؟ واش كتمنى او عمرك طلبتي شي دعم من هذه الجمعيات هادو او شي حاجه بحال هذا الشكل هذا، يعني باش ندخلوا لوسط السؤال؟ المهم حيت الدعم المادي ما كاينش، المهم الدعم ديال المعنوي كاين. عند اين جمعيه بالضبط سي سولدا؟ الجمعيات
اصدقاء الواحة اللي مرأسها سميتو الاخ هشام محتي. الاخ هشام محتي، حيت هو نيت اللي المهم كيعاوننا بزاف، كيعيط لينا فاش كتكون شي سهره ولا شي لعبه بحال هكاك، كيعيط لك كيقول لك جي تبان وجي تغني شي حاجه للناس. المهم كان ليه فضل كبير باش نبانوا للناس حتى هو. يعني كنشكرك سي سلطان. ربما سي سلطان كان يعني كان مع الاخ هشام محتي او مع جمعيه اصدقاء الواحة كما كنشكروها هي والاعضاء ديالهم كاملين. كما كنشكرك سي سلطان، ربما غتكون مازال معنا في شي تراك اخر لهذا البرنامج مسيره فنان ان شاء الله. ان شاء الله السي بيكا لايف. مرحبا بك السلطه. كما كنشكركم مشاهدينا الكرام، كنتم معنا في اكادير مع السلطه اكس في اكادير. كنشكركم جميعا، اتمنى لايك وكذلك البارطاج في هذه الحلقه الاولى. سترون مع الفنانين كثيرا ان شاء الله. نتمنى لكم جميع التحيات ونشكركم. سي سلطه، اي تراك تعطينا في هذه الامور؟ يعني دخلوا لنا في المونتاج سي سولدا، ربما يعني تعطينا التراك هذا اوديو تقريبا بحال هكا. ان شاء الله تشوفوا ان شاء الله. كنشكرك سي سولدا اكس وكنشكر جميع الاخوان. تحياتي لكم، امسيه سعيده. كان معكم بيكا لايف تي في، يحييكم تحت الاسلام، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ياك غيديرنا اللي بغينا، قولي علاش ما حملتوناش، يخليونا في الثقة حيت عارفينكم ما بغيتوناش. حسيتو بينا فلتناكم، داكشي علاش حبستونا، سيتو بينا مشينا بعد في الضومن، قلتو غاهماش صاحبي ما تقدوش عليا، نيكا راه كلكم قدامى. جيت من البيت نحيت كلشي، درت ليكم باباما، دبال فرجو شوية بركة من الدراما، بين طلعت لفوق كنشوف فيكم بالشي لاما. حنايا تما بلادي كلشي حاضني، هادي اللي بغاوني نوميني، بينو شي حاجه باش ما تفكر ندير ليهم بالكاجيني. حالة فهاد القرن وبارك هيت سمستو كيف الكامينة، نيكا غير صوني يديروا اللي يديروا ما على بالي بيهم، بالي الكامينيات والله صاحبي فين كلشي رابو كاين، حسبي هومي كاين بالي هاري كاين. I'm a little fame, but my always me هذا نطلعو النيفو, why everybody hates me.